وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث وأما بنعمة ربك فحدث وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم ألم لك انت مش مروح صفر كاميرا بس ده احنا نازل عليك من عند ربنا. الله يوسع عليك بس مش هنقول في ده بكره. ايوه ده مش حاجه كلام. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك وأما بنعمة ربك فحدث وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك انت لسه جواك حاجات ياما جوه مش طلع يا شيخ قال طلع ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك الذي أنقض ظهرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك صدق الله العظيم الفاتحة
كل عام وأنتم بخير. الله عليك يا شيخ.